السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي محاضرة الأسبوع رقم 6 في مقرر اختياري ديناميكا المنشآت وهندسة الزلازل بعنوان Earthquake Loads ECB 2012 أو أحمال الزلازل طبقا للكود المصري 2012. الجزء الأول شرحناه، الجزء الثاني هنقسمه جزئين، جزء 2 وجزء 3 عشان الملف يسهل تداوله يعني. اتكلمنا المرة اللي فاتت على العناوين دي، مقدمة عن الكودات وأحمال الزلازل، الامبورتانس اوف structures، أهمية المنشآت، في منشآت مهمة جدا ومنشآت مهمة ومنشآت عادية ومنشآت أقل من عادية. الديزاين ويت أو الوزن التصميمي بيبقى ديد لود زائد جزء من اللايف لود. fundamental period of buildings ازاي نحسبها عن طريق البرامج أو عن طريق المعادلات التجريبية في الكود. تصنيف التربة تحت الأساسات، وفي مصر بنصنفها ل5 أنواع A و B و C و D و E، ده حسب سرعة الشير ويف على عمق 30 متر في الطبقة. اتكلمنا عن الخريطة الزلزالية لمصر، وقلنا ان الكود بيقسم مصر ل5 مناطق. منطقة 1 دي تشمل من المنيا إلى أول أسوان في إدفو ومعها الوادي الجديد، واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة، وخمسة فيها ألف وب. اتكلمنا عن الاكسبشن اوف سام بيلدينجز، المنشآت اللي ممكن نستثنيها من الزلازل في المنطقة 1 و2. في المنطقة 1 ما يزيدش ارتفاعها عن 10 متر، منطقة 2 ما يزيدش عن 8 متر. اتكلمنا عن البيزك ريبريزنتيشن اوف ايرثكويك اكشن تايب 1 وتايب 2. تايب 1 ده لكل مناطق الجمهورية، وتايب 2 للمنطقة الساحلية على البحر المتوسط بعرض 40 كيلو. اتكلمنا عن الهوريزونتال والفيرتيكال لاستيك ريسبونس سبيكترم والمعادلات بتاعته من 0 ل تي بي تي سي ل تي دي إلى 4 ثانية. وقلنا كمان أثناء الزلزال ما بقفش في المرحلة المرنة، لكن بعديها في الاستوبلاستيك والبلاستيك ستيج، عشان كده بعمل ريدكشن فاكتور للفورسز، بيسموه فورس ريدكشن فاكتور. الار ده قيمته تعتمد على النظام الإنشائي. لو قسمت ده الالاستيك ريسبونس على الار بيديني ما يسمى الهوريزونتال ديزاين ريسبونس سبيكتر، بدل الاستيك بقت ايه؟ بقى ديزاين ريسبونس سبيكتر. النهارده ان شاء الله بنكمل، بناخد ازاي ناخد المركبات بتاعه الزلازل ناخدها في الاعتبار مع بعض، والبيز شير فورس نحسبها ازاي، والديسبيسمنت اناليسيز والانتر ستوري دريفت. والجزء الثاني او جزء 3 اللي هنشرحه بعد كده يبقى ده جايد تو ستراكشرال موديلنج. زي ما احنا عارفين ان في مركبتين للزلازل الافقيه، واحده في اتجاه عمودي عليها، والمركبة الرئيسية. لو أنا عندي مركبتين فقال لك ممكن تحسب القيمة العظمى ليهم زي المحصلة بتاعتهم بالمعادلة دي، بالمعادلة اللي هو الجذر التربيعي لمجموع المربعات، أو بيسموها square root of sum of squares. square root of sum of squares يبقى الإي كلها بتساوي الجذر التربيعي الإي إكس تربيع زائد إي واي تربيع. ممكن أحسبها بطريقة تقريبية كبديل لأسلوب الحساب ده. اخد في اتجاه اكس مثلا اضرب المركبة في اتجاه اكس بواحد، واتجاه واي اضربها في 3/10. ولما اخد في اتجاه واي هضرب مركبة اكس في 3/10 واخد 1 في اتجاه واي. اما المنشآت التي تحقق اشتراطات الانتظام في المسقط الافقي وتكون الاحمال الزلازل والرياح متشالة بحوائط قص في الاتجاهين، فممكن اخد كل مركبة على حدة في التحليل. طب ماذا عن المركبة الرئيسية؟ المركبة الرئيسية لها في حاجات معينة كده لازم اخد فيها المركبة الرئيسية. قال لك ناخد المركبة الرئيسية في جميع المنشآت في حالة إذا كانت المركبة الرئيسية للعجلة التصميمية أكبر من ربع. بس دي مش هتنطبق على المنشآت بتاعتنا. ليه؟ لأن أنا لو شفت المنطقة 5 ب وضربتها في 45%، المركبة الرئيسية هتطلع أقل من ربع جي. ولو رحت للمنطقة الساحلية، المنطقة بتاعتهم اللي هي المنطقة 3 وضربتها في 9/10 هتطلع أقل من ربع جي. يبقى نبص بس على المركبة الرئيسية في باقي الحاجات. يعني العناصر الأفقية وشبه الأفقية ذات بحور 20 متر أو أكتر لازم أخد فيها مركبة رئيسية، ماشي. وبعد كده الكوابيل اللي طولها أكبر من ذات البحور التي تزيد عن 5 متر. الكاميرات سابقة الإجهاد أفقية وشبه الأفقية. الكاميرات الحاملة للأعمدة دي مهمة، أي عمود تزرعه في كاميرا لازم ناخد المركبة الرئيسية في الاعتبار. المنشآت المعزولة زلزالية، تمام. طب ولو كان عندي بقى هاخد المركبة الرئيسية دي، ابتديت هقرر او ظروف العنصر هبتدي اخد المركبة الرئيسية اقدر اجمعهم. ممكن تاخد تأثير المركبات الثلاث لأحمال الزلازل ازاي؟
تضرب المركبة الأفقية مثلا في اتجاه إكس بواحد، وتلاتة من عشرة من واي، وتلاتة من عشرة من زد، وهكذا في كل حاجة. لو يبقى أنت عايز تاخد الزد، يبقى واحد في زد، وتلاتة من عشرة من المركبة واي، وتلاتة من عشرة من المركبة إكس. تمام. طبعا بناخد تأثير المركبات الأفقية في الاعتبار فقط للعناصر تحت الدراسة، والعناصر المساعدة والحاملة لها مباشرة. القوة التصميمية بقى بتاعت الزلازل ناخدها ازاي؟ عندي ثلاث طرق. الطريقة الأولانية equivalent static load، ودي طريقة تقريبية بدخلها بشروط، هنشوف الشروط بتاعتها، وادخل القوة كأحمال مركزة عند كل دول بعد ما أعمل دايفرام. الطريقة بتاعت الريسبونس سبيكترم دي الطريقة الأساسية في الكود، ودي بدخلها عن طريق أدخل الريسبونس سبيكترم فانكشن عن طريق البرامج. التايم هيستوري برضو بدخلها عن طريق البرامج، ودي عبارة عن زلازل حقيقية أو اصطناعية بدخلها بالفانكشن التايم هيستوري فانكشن. البيس شير بتاعت الايكويفالنت ستاتيك لود في شروط لازم تتوفر. أول حاجة اشتراطات الانتظام في المسقطين الأفقي والرأسي. والحاجة الثانية أن المنشأ زمن دوري يكون أقل من أو يساوي 4 تي سي، أو أقل من أو يساوي 2 ثانية. لو كانت التي سي عندك مثلا بربع، يبقى أنت التي واحد ما يقلش أقل من يساوي 1 ثانية، أو التي واحد أقل من 2 ثانية. احنا قلنا 2 ثانية دي يعني كام دور تقريبا؟ حوالي 20 دور. 20 دور في 1 من 10 يديك 2 ثانية. 20 دور يعني 60 متر، يبقى أنت بتتكلم في أقصى حاجة 20 دور عشان تطبق هذه الطريقة. طيب كامل البيز شير؟ قال لك عملية بسيطة. البيز شير ده هي تساوي الاس دي تي اللي انت حسبته من شوية، حسب التي 1 اللي هو البيريود بتاعت المنشأ، مضروبة في فاكتور اسمه لامدا معامل تصحيح، والدبليو اللي هو الوزن التصميمي بتاعك، وتقسم الكلام ده كله على ايه؟ على الجي. خلي بالك الجي مضروبة موجودة في المقام، والاس دي تي 1 فيها جي في البسط، هيضيعوا مع بعض، ما تحولهاش، خليها هنا جي وهنا جي عشان يضيعوا مع بعض. في الاخر البيز شير طلعت ايه يا حضرات؟ طلعت نسبة من الوزن التصميمي. الوزن التصميمي عارفينه ان احنا لو كان عندي 12 دور يبقى اضرب 12 في الديد زائد من ربع الى واحد اللايف لود، ماشي كده، تطلع 2%، 3%، 5% من الوزن التصميمي للمنشأ. يبقى ما عداش بس عندي غير اللامدا. اللامدا قال لك بسيط، اللامدا ب 85% في حالة التي واحد أقل من يساوي 2 تي سي، واللامدا بتساوي 1 لو كانت التي واحد أكبر من 2 تي سي، وأدوار المنشأ أكتر من دورين. ماشي الكلام؟ أوزع إزاي القوة دي؟ حسبت القوة اللي على المبنى، القوة الأفقية الزلزالية اللي هصمم عليه المبنى، وطلعت مثلا 400 طن. أحول ال 400 طن دي أوزعها إزاي؟ قال لك توزعها بالمعادلة دي. ادي المعادلة نوزع فيها ان الفورس في كل دور تساوي الوزن التصميمي بتاع الدور ده في الازاحة بتاعته على حاصل ضرب مجموع حاصل ضرب الوزن التصميمي بتاع كل دور في الازاحة بتاعته، طبعا تضربهم في الاف بي. مجموع الاف واحد واف اتنين واف تلاتة وكل ادوار لازم يساوي في الاخر الاف بي. بس انت بتقول لي الاف بي والاف واحد، انا لسه معرفش الاف واحد عشان اجيب الازاحة بتاعتها، مش كده ولا ايه؟ طيب قال لك طيب لو عايز طريقة تقريبية بحركة أفقية متزايدة خطيا مع الارتفاع، هنطبق المعادلة دي، إن البيز شير اللي أنت عندك دي هتوزعها بنسبة الارتفاع. يبقى في كل دور الاف اي الفورس في كل دور بتساوي الوزن التصميمي بتاع الدور ده في ارتفاعه عن الأساسات على مجموع حاصل ضرب الوزن التصميمي بتاع الأدوار في ارتفاع عن الأساسات. فبتلاقي تحسب اف واحد واف اتنين لغاية اف 12، تجمعهم يديك الاف بي، واقصى قيمة هتكون اللي هي ذات ارتفاع كبير، اقصى قيمة هتكون في الدور اقصى دور في الدور العلوي. ايه حكاية انت بتقول لي في شروط، الشرط بتاع التي ده اقل من 2 ثانية، ماشي، بس في شروط تاني للانتظام الافقي والرأسي. امتى يبقى المنشأ منتظم في المسقط الافقي؟ قال لك في 5 شروط. اللي هي ايه يا عم؟ قال لك المنشأ يكون متماثل تقريبا في المسقط الافقي حول محورين متعامدين بالنسبة للكتل والجساءات. الكتل اللي هو الوزن، والجساءات اللي هو خاصة بالشير وولز أو المومنت ريزيستنج فريمز. طيب الشرط الثاني إن في حالة وجود يكون الشكل منتظم، يعني في حالة وجود ردود أو نتوء ما يزيدش الردود أو النتوء عن 5% من مساحة إيه؟ مساحة الدور. تمام. الشرط الثالث إن البلاطة ذات جساءة كافية بحيث لا يكون لتشكلاتها تأثير على توزيع الأحمال على الأعمدة والعناصر الإنشائية الرئيسية، وده متوفر لو كانت خرسانة سوليد سلاب أو حتى فلات سلاب
فدي بتبقى ذات جساءة كافية. ده غير طبعا لو كانت التغطية عبارة كورجيتد شيتس ستيل ولا حاجة. طيب يجب ألا تزيد نسبة أبعاد المنشأ الطول للعرض بتاع المنشأ عن 4، ما يزيدش عن 4. 5 قال لك ما تزيدش المسافة بين مركز الكتلة اللي هو وزن الجسم يعني ومركز الجساءة السي جي بتاع العناصر الأفقية اللي هتشيل الزلازل شير وولز أو whatever يعني عن 15% من البعد الكلي للمنشأ في المسقط الأفقي العمودي على اتجاه القوة العرضية. تمام، ما يزيدش الاكسنتريست دي مركز الكتلة مركز الجساء عن 15%. يبقى الشروط دي كلها لازم تكون موجودة عشان أطبق طريقة إيه؟ طريقة الإيكويفالنت ستاتيك لود. دي الانتظام الأفقي أو الانتظام الرأسي. الانتظام الرأسي قال لك أول حاجة لو المنشأ بيقل المساحة بتاعته مع الارتفاع فده ما فيش عندي مشكلة، بس بحيث ما يزيدش الريدكشن اللي هيحصل في كل دور عن الدور اللي قبله عن 20%. ماشي. لو في منشأ عندي عريض كده والمساحة بتاعت الأدوار اللي بعد كده هتقل ما يزيدش وعملت الريدكشن ده على مسافة بعد ال 15 من 100 اتش، فلازم الريدكشن ده ما يزيدش عن 20%، أو المساحة اللي فوق اللي باقية دي لازم تكون أكتر من 80% من المساحة الأصلية. طيب ولو كنت هعمل ريدكشن بعد ال 15 من 100 اتش، لا ده ممكن الريدكشن يوصل لغاية 50%، يعني ممكن المساحة اللي فوق تبقى لغاية 50% من المساحة اللي تحت. طيب ولو كان هو بيقل من ناحية واحدة قال لك لازم الدور النقص اللي هيحصل في دور عن الدور اللي تحته ما يزيدش عن 10%، والتوتال ريدكشن ما يزيدش عن 30%. طبعا ده اللي بيبقى فيه اكسنتريستي عالية. الالاستيك ريسبونس سبيكترم ده اللي هنحسبه من الشيت الاكسل، وانا اديتكم الشيت الاكسل. تمام، عندك تايب 1 وتايب 2 وعندك تي بي والتي سي والتي دي ويترسم، بس لو هتدخله كفانكشن هنشوف الجزء الثاني من المحاضرة ازاي ندخله. بس لازم تكون القوة المحسوبة بالطريقة بتاعت الريسبونس سبيكترا دي ما تقلش عن 85% من الأحمال المحسوبة من الأحمال المكافئة equivalent static load. التايم هيستوري دي عبارة عن أحمال ناتجة عن الزلازل، سجل زمني للزلازل. يعني طبعا بنمثل حركة الزلازل بدالة عجلة الجاذبية مع الزمن أو سرعة أو إزاحة مع الزمن يعني. طبعا لازم نعمل نموذج فراغي للمنشأ ونمثل العجلة دي في 3 اتجاهات: شرق غرب شمال جنوب واتجاه رأس. تمثيل حركة الزلازل دي بسجلات اصطناعية للزلازل بتبقى بنستنبطها من الدراسات السيزمولوجية المتاحة والسجلات التاريخية، ولازم اخد في الاعتبار معامل الأهمية. لو انا اخدت 3 زلازل باخد القيمة القصوى بتاعتهم، اما لو استخدمت 7 زلازل فممكن اخد المتوسطات العددية ليهم. زمن الزلزال ما يقلش عن 10 ثواني، ولازم اخد في الاعتبار كل الفاكتورز اللي مذكورة ومعرفة قبل كده. طيب بتحصل مشاكل في الأحمال الأفقية. طبعا الأحمال الرئيسية احنا عملنا تشيك على الديفليكشن ما يتعداش حد معين، وخدنا القطاعات بتاعتنا وكله تمام. مشكلة في الإزاحات الأفقية. نحسب ازاي الإزاحات الأول؟ الإزاحة الأفقية قال لك الإزاحة الأفقية سهل. الإزاحة اللي طلع لك من البرنامج بعد ما خدت ريدكشن فاكتور، عايز الإزاحة الحقيقية بتاعته تضرب الإزاحة اللي أنت جبتها من البرنامج تضربها في R في 7/10. ماشي الكلام؟ يعني بمعنى ان لو كان عندي اقصى حاجة طلعت من البرنامج مثلا 30 مللي 3 سم، يبقى عايز الازاحة دي اللي طالعه من البرنامج، عايز الازاحة الحقيقية تبقى 30 تضربها في الريدكشن فاكتور اللي انت كنت قاسم عليه قبل كده تضربها في 7/10 فتطلع 10.5 سم. ماشي كده؟ طب ولما يكون 10.5 سم والمنشأ اللي جنبه برضه هيميل، برضه ممكن يميل 10.5 سم في اتجاهه، فقال لك تحصل مشكلة اللي هي الاصطدام أو الباوندنج بينهم. طب نعمل إيه يا عم؟ قال لك لازم تكون المسافة بين حدود المباني القابلة للتصادم ما تقلش عن الجذر التربيعي لمجموع مربعي زاحتي المبنيين. يبقى أنا الإزاحة بتاعة المبنى ده لو كانت 10.5 سنتي وده 10.5 سنتي، الجذر التربيعي اللي ده تربيع زي ده تربيع هيديك 14.5 سنتي. دي المسافة اللي المفروض تبقى بين المبنيين المتجاورين.
وقلنا قبل كده بس لو تساوى مناسيب الأدوار للمباني المتجاورة، يعني الفلور مع الفلور أو السقف مع السقف، دي هتبقى مفيش مشكلة، فيضرب المسافة دي في 7/10. يبقى 7/10 في الجذر التربيعي لمجموع المربعات يديك 10.4 سم. بس دي كبيرة، المباني بتبقى أقل من كده المسافة بينهم. قال لك ممكن نقللها إلى 4 سم، نخلي المسافة دي بينهم 4 سم. إمتى؟ لو وفرت حوائط تصادم. حوائط تصادم، ادي حائط تصادم كده وادي حائط تصادم كده. حائط التصادم ده يكون على ايه؟ عمودي على اتجاه الفاصل، ادي حائط تصادم تاني. وحوائط التصادم دي لازم تكون مستمرة، تمتد هذه الحوائط بكامل ارتفاع ايه؟ المنشأ. في الحالة دي ممكن اقلل الفاصل ل4 سم. ماشي يا حضرات، ممكن اقلله 4 سم. في حالة عدم تحقيق بقى عرض الفاز، مفيش لا 4 سم، 3 أو 2، يبقى لازم أنا وبحلل آخد تأثير ظاهرة الطرق في التحليل الإنشائي للمبنى. يعني لازم آخد الديناميك أناليسيس، أحط المشين جنب بعض وآخد التأثير الانتراكشن والتأثير المتبادل بينهم هما الاتنين. قال لك في حالة عمل تحليل غير خطي اللي بيسموه نون لينير، كل اللي بنعمله ده اسمه لينير أناليسيس، نون لينير ستاتيك أو دايناميك، فأنت ما تاخدش الآر، الإزاحة اللي هتطلع تاخدها زي ما هي. ماشي. طيب دي بقى جاية من الكود بتاع الخرسانة بتاع 2007. قال لك إذا زاد ارتفاع الحائط عن 12 مرة طول الحائط، فيجب حساب الإزاحة الجانبية بحيث لا تزيد عن 1/500 من ارتفاع الحائط تحت تأثير أحمال التشغيل. يعني الإزاحة الأفقية اللي مسموح بيها لما يكون الحوائط دي ارتفاع أكتر من 12 مرة طولها 1 سنتي لكل 5 متر. هفترض أنا عندي مبنى 50 متر، 16 دور يعني في اسكندرية، ده طبيعي. يبقى اقسم 50 متر على 500 فيطلع لك 10 سم. لازم اضربه في 1.4 يدينا 14 سم. ايه حكاية 1.4؟ اصل ده المسموح به احمال التشغيل، لكن انت الكود بيحسب على اساس الالتيميت لود، يبقى عشان تجيب الدلتا الاوبل للكود هتبقى تضربها في 1.4 سم. في الكود الجديد خلي بالك 2017 ما ذكرش الشرط ده، انت مش مقيد بيه، بس اعتبرها جايد ليك كده يعني، لأن دي قليلة خالص طبعا بالنسبة للإزاحات. المشكلة التانية، يعني أنا برضو مشاكل اللاترال لودز، الزلازل وأحمال الرياح، المشكلة التانية إن يحصل في إزاحة نسبية بين في أول ونهاية الدور، بيسموها الانتر ستوري دريفت. انتر ستوري دريفت. قال لك للمنشآت اللي بها عناصر غير إنشائية قاصفة متلاصقة زي المباني الطوب غير المسلحة، زي المنشآت بتاعتنا كلها، قال لك الدي ريلاتيف نيو بتساوي الدي ريلاتيف نيو أقل من أو يساوي 5/1000 اتش. إيه هي يا عم الدي ريلاتيف؟ الدي ريلاتيف دي اللي هي الحركة النسبية التصميمية، أنا حاسبها قبل كده، حاسب الحركة الأفقية بتاعة بداية الدور نهاية الدور، هنا مثلا 10 سنتي وهنا طالعة 8 سنتي، الفرق بينهم 2 سنتي. 2 سنتي دي الدي ريلاتيف، تضربها في نيو تكون أقل من أو يساوي 5/1000 اتش، حيث اتش هو ارتفاع الدور. النيو دي تعتمد على إيه؟ أهمية المنشآت المهمة جدا 4/10، والمهمة 4/10، المنشآت السكنية بنص. لو أنت ضربت دي ريلاتيف في نص أقل من أو يساوي 5% اتش، هيطلع عندك إن الأوردينري بيلدينجز دي ريلاتيف أقل من أو يساوي 1/100 اتش. تمام؟ يعني لو عندي ارتفاع الاتش بتاعي 3 متر، فبيطلع الاوردينال دي ريلاتيف دي بتكون اقل من او يساوي 3 سم. طبعا الازاحات الافقيه دي بتعمل لي مشكله، يعني انا لو فرضت ان في حمل هنا في مؤثر فده بيديني نورمال فورس بس، اما لما ياخد ازاحه دلتا فبيولد لي بيندنج مومنت، بيغير في الستريننج اكشن الداخليه وفي ردود افعال. فقال لك لازم ناخد التأثيرات الثانوية دي في الاعتبار، وبيحسب معامل اسمه معامل حساسية الحركة النسبية للدور اللي هو سيتا. السيتا ده بيساوي ايه؟ بيساوي مجموع الأحمال التصميمية الرئيسية عند الدور مضروب في الدي ريلاتيف ديسبيسمنت بتاعته على القوة الأفقية عند الدور مضروبة في الاتش. السيتا دي لو كانت أقل من أو يساوي 1/10 قال لك لا تؤخذ في الاعتبار، ما عندناش مشكلة. القيمة دي السيتا لو كانت من 1/10 ل2/10 تاخدها في الاعتبار، وممكن اخدها بطريقة تقريبية، اضرب القوة اللي جت من الزلازل في معامل اللي هو 1/1 ناقص سيتا. طب السيتا اقصى حاجة 2/10، 1 ناقص 2/10 ب8/10،
يبقى أضرب في فاكتور مقداره إيه؟ مقداره 1.25. لو كانت الثيتا من 2/10 ل3/10 ممكن استخدام البي دلتا اناليسيس دي تختار، ويفضل استخدامها في البرامج على طول. مادام تشتغل زلازل ورياح يبقى تاخد البي دلتا اناليسيس في الاعتبار. طبعا المفروض المعامل ده ما يزيدش عن 3/10، غير مسموح. أتمنى تكون المعلومة وصلت، وده الجزء الأول، وإن شاء الله في أو سميه جزء 2 مثلا، يبقى في جزء ثالث لهذا العنوان. وأشوفكم على خير إن شاء الله.